بلد أبو هليل، كلمة عن الوطن. والله تعجز الكلمات عن التعبير باسم الوطن، لكن الله يديم الأمن والأمان وينصر جنودنا على الحد الجنوبي. اللهم آمين. والحمد لله، يعني احنا لله الحمد والشكر، حكومتنا ما هي مقصرة لا على الداخل ولا على الخارج، الحمد لله، يعني خيرها تعدى حدودها لله الحمد والشكر، اللهم وعسى الله يديم علينا الأمن والأمان. اللهم آمين. أبو عبد الرحمن. حبي لمملكتي لحن يسليني، أشدو بروعته فخرا ويكفيني، ورد وأزهار عطر وأثمار بالحسن تزدان فخرا ويكفيني. حبي لمملكتي لحن يسليني، أشدو بروعته فخرا ويكفيني. والله مهما تكلمنا، مهما قلنا، مهما سوينا، ما نقدر نوفي للوطن شيء. الله يعطيك العافية، الله يديم الأمن والأمان. أبو عبد الرحمن، أنا أقول أنا من هالعرض، أنا من هالعرض، أمي الصحراء احضنتني رمالها وارتويت بطهرها، أنا من هالأرض إطعمتني تمرها وفرشت لي ظلالها، أنا من هالأرض اللي ما لعيالها غيرها أرض. يعطيك العافية، الله يعافيك، الله يعافيك، الله يحفظك، الله يحفظك. حلاوة دي أبو عبد الله الشاب عايض الغامدي. أيوه هو يبغى الكلام هذا، والله إنك الهلو. أيوه يبغى كلمة الشاب، وهو خلاص اسمه الجديد الشاب عايض. الشاب عايض، الشاب عايض. أيوه عبد الله، والله يا أخي تعجز مثل ما قال أخوي مشعل الكلمات عن هذا الوطن وحب الوطن. وطن العز، وطن الفخر، وطن البطولة، وطن الحرمين، وطن الأمن. لا تجد بلدا مثل أمن المملكة العربية السعودية. والله يا أخواني نعيش في ظل هذا الأمن، وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يحفظ حكومتنا، ويجب علينا شعب وحكومة الالتفاف حول بعض والوقفة مع بعض، لأن في يعني نرى الأوطان حولنا يمنة ويسرة، فأحمد الله على النعمة اللي أنتم فيها لا تروح دون الله. أبو سليمان، دائما إذا تكلم الكبير عن الشيء الكبير اللي هو الوطن دائما يجيب كلام أيضا جميل ورائع. أنتم اللي مريتوا بكل المراحل، وإذا وشبابنا فيهم الخير والبركة يحبون الوطن ولاهم للوطن مميز وجميل، ولكن يوم طلعوا على الوطن هو يعني في أبهى صوره، وأنتم أيضا طلعتوا في أبهى صور الوطن، ولكن عانيتوا معاناة قبل 50 سنة وستين سنة، ما هو قبل 10 سنين و15 سنة. تعرف الظروف وعارف الأمور، والحمد لله البلد في خير، ولكن مع ذلك أنتم من أفضل الناس اللي يتكلمون عن الانتماء وعن الوطن بدون قصور في أحد، لكن دائما كلامكم له وقع على الناس. والله يا طويل العمر نفداك ونفدى المشاهدين والحاضرين. أولا الإنسان يقول اللهم لك الحمد والشكر إن مسلمين ثم إن سعوديين من هذا البلد. هذه والله إن الله شرفنا على كل من خلق الله، ولنا الشرف والفضل لله. يا أخي أنك مسلم ثم تعيش على أرض المملكة العربية السعودية، والله يا أخي أن هذا فضل وخير من الله سبحانه وتعالى. وسبحان الله الحمد لله، اللي الله سبحانه وتعالى
إنه جمع لنا بين الحسنين حنا يا كبار السن، جمع الله لنا سبحانه وتعالى إن عشنا في الماضي جماله، الماضي ترى جميل، بداية التنمية وبداية أيوة، لكن وفيه بعض المعاناة لكنه جميل، لكن إن جينا الآن على هذا الخير وهذا التقدم ويعني حصلنا من الخير اللي لا يعلمه إلا الله، وسع في السكن، مراكب مريحة، علوم زينة، بيوت فسيحة، خير كثير، استخدمنا التقنيات، استخدمنا كل شيء طال عمرك، والله ما كنا نتوقع أننا نوصل للعدد. أنت وين ساكن أبو سليمان؟ ساكن والله في الرياض. في الرياض الله يعزه. طيب والمنشأ والأصل وين؟ قرية النامة في بلاد بل الأحمر. والله نعم يعني نعم. اللهم لك الحمد. شوف يعني لو ما أن في أمن وأمان وفي أمان يعني تقدر تسكن في أي مدينة مدن المملكة، ما أنت مستنكر. صحيح. أنت جاي من بل الأحمر وسكن نعم. في الرياض، وكم من شخص من الرياض ساكن في بل الأحمر ولا ساكن في أبها ولا ساكن في جيزان ولا في طبرجل أبدا ما حد يقول ليش سكنت ولا حد يقول ليش شريت ولا حد ما يبيع لك. صح. يعني ما حد يقول وجايبك جنبي ليش تسكن جنبي ولا ليش الحمد لله. تاكل علينا في مكة الله الحمد لله، ونحن في أقصى ديار الرياض ألف كيلو بأمن وأمان الحمد لله. الله يا أخوان هذه نعمة كبيرة والله. أيوة والله يا جماعة الخير يعني الإنسان طال عمرك إنه ما يحس بحب هذا الوطن ولا الولاء ولا الانتماء إلا راح يشوف. حنا رحنا دول متقدمة وراقية بكل ما تعنيه الكلمة، رحنا أوروبا ورحنا بلاد عاش أبو سليمان عاش والله والله العظيم من الحنان إني حسيت إني بأبكي للسعودية. رحنا بلاد طال عمرك جميلة، جوها جميل وأنهار وخضرة وجمال هذا، لكنك تظل تحب هذا التراب. والله لو كنت جالس في شيء من نفوذ المملكة العربية السعودية ليل ولا في عصر جالس كذا إنها والله بحد ذاتها متعة. عسى ربي يديمها ويعزها والله يا جماعة الخير. وأنا راجع في الطيارة إني أقول عسى يا ربي إنها ما تطيح هذا الطيارة حتى أقبل ثرى السعودية والله. الحمد لله الحمد لله هذا شيء كبير والله. شهود الله برضه أبو صالح. هلا والله. الوطن أبو صالح. الوطن غالي وبلاد الحرمين غالي وحكومتنا الرشيدة غالية. يا سلام. وجنودنا كل أبوهم اللي بالداخل واللي بالخارج غاليين. الحمد لله يا أخواني الذي جعلنا مسلمين. الحمد لله. الحمد لله. المشكل فقير النصارى حي الفقر وميت للنار، هذه مصيبة، لكن حنا إن شاء الله هنا برجع خير وبرجع الحي القيوم. يكفينا ألم ولما مثل ما قالوا أول أخواني اللي طلعوا برا شافوا العجائب والغرائب يا أخواني بمن ومان، الواحد ما يخاف إلا أمر نجي من رب العالمين. نعم نعم. فحنا قبل كل شيء نشكر حكومتنا الرشيدة على جهودها وعلى تفضلها وعلى مراعاتها للمواطن والمقيم، فهذا فضل من الله وموهبة للحكومة جزاهم الله خير من أول الشايب الأول إلى حالنا اللي حنا فيها. والله يا أخواني إن برغد ونشكر الحي القيوم ونطلب الحي القيوم إن الله يعزهم بالمن والإيمان ويعزهم بالإسلام ويعز الإسلام بهم. حنا دائما مع جنودنا بالجنوب بالحد الجنوبي ومع الشمال ومع الداخل، والله إن قلوبنا معهم ليل ونهار، وإن نفرح بسعادتهم خلوا أموالهم وأولادهم وأشغالهم وفدا بدمه ما في أغلى يا أخواني من اللحم والدم فداء به. طيب جزاه الله خير اللي راح منهم إن شاء الله أنه للجنة إن شاء الله الفردوس الأعلى، واللي باقي إن شاء الله الله يسعدهم ويسعد عيالهم، والواجب أن ما ننساهم حتى بالسجود بالصلاة. أن الله يعز الإسلام والمسلمين ويعز بلاد الحرمين بأهله، ونطلب الحي القيوم أن يجعل هذه الدولة ملتحمه وشعبها. وترانا مغبوطين يا أخواني ومحسودين بصراحة، يعني اللي طلع برا واللي يسمع المذياع يشيب راسه يا اخواني، لكن احنا الحمد لله في نعمه، واشكر والله يا اخواني على هذه النعمه الذي اعطاناها رب العالمين وسلامه الحاضرين والمشاهدين. سالم ابو مشاري. والله الوطن مهما قلنا فيه ابو فزاع نظل مقصرين، يعني الوطن حبه والانتماء له تقصر عن التعبير ويقصر عن الكلام والشعر، لكن فيها ابيات من قصيدة يقول: يا دارنا دام عزة منت يطماع دونة رجال عظيمات عزايمها، حنا حماة الوطن من كل طماعة بعيوننا ترقد الدولة وحاكمها، حنا حماة الوطن من كل طماعة بعيوننا ترقد الدولة
وحاكمها وحنا جنود الوطن في جوه وقاعه ارواحنا نبيعها دونه لسايمها يا ابو فهد لك علينا السمع والطاعه حنا في دمكه وطيبه وخادمها يا ابو فهد لك علينا السمع والطاعه حنا فدا مكة وطيبة وخادمها حنا جنودك وعزك وافي مباعه الطم بنعداك لا من زام زايمها نجيك كل النقل عمره على ذراعه تشهد تواريخنا اللي ما نهيلمها على حدود الوطن للفعل قطاعه اسود وفهود والجنة غنايمها كل بصوت الرصاص يطرب اسماعه وتنطل على خيل العوجة عمايمها ميراث جداننا اللي نحفظ صناعه بيعة شرف ما نغير في معالمها كل بصوت الرصاص يطرب اسماعه وينطل على خيل العوجة تنطل على خيل العوجة عمايمها ميراث جداننا اللي نحفظ صناعه بيعة شرف ما نغير في معالمها سيقت العبد العزيز وصارت وداعه يفطم عليها الرضيع ولا يتعلمها العهد برقابنا ما يرمى عرماعه جنود سلمان كاربتم محازمها يردع بنا طاغي الطهران وتباعه بالحزم والعزم ضيق في مناسمها معه صقور على العدوان جزاعه وعلى خشوم العدا ترتسي مياسمها محمد بن الملك وطباعها طباعه ولي عهد الملك لعام عايمها حكامنا بالمواقف دوم بتاعه ولشعبها ما حد يحصي مكارمها وبحكمهم ما بلاد العز بطماعه من دونها الجنه الذعذع نسايمها صح لسانك صح لسانك ومشاعر صح.